يقول لك كذلك ما حكم المرأة التي تلبس اللي هو صباط الكعب، اللي هو صباط تاع ال talon؟ فهمنا كيف؟ خليني نفهمكم، فهمنا كيف؟ والمرأة نتاعنا إذا ما كانش تعرف الشروط اللباس الإسلامي وشروط المشية الإسلامية وشروط كل شيء في الإسلام، كيفاش تكون مرأة إسلامية؟ كيفاش تربي أولادها؟ الله تبارك وتعالى واش يقول في القرآن؟ يقول للنساء المؤمنات، رباهم المؤمنات الأوائل، من رباهم؟ رباهم الرسول، رباهم القرآن، ورباهم تعاليم الرسول صلى الله عليه وسلم اللي رباهم. شوفوا ربي كيفاش يربي المؤمنات الأولين. اسمع، يقول الله تبارك وتعالى في القرآن بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. سمعتوا هذه الآية؟ مهمة. واش يقول ربي سبحانه؟ باش تشوفوا لنا ربي هو اللي عالم بالقلوب، صح ولا لا؟ ما احنا ماناش عارفين. يقول لك ربي، يقول للمؤمنات التقيات النقيات الصالحات، يقول لهم كي تعودوا تمشوا ما تضربوش برجليكم الارض باش الخلخال هذاك تاعك يتحرك ويتنشن، يسمعوه الرجال وين راهي مولات الخلخال هذه، يتبعها. يا اخي يغني على مولات الخلخال ولا ماهوش يغني؟ يا اخي راكم تسمعوا، اسمع الخلخال وغنى، فهمنا كيف؟ واسمع النسايس وغنى، فهمنا كيف؟ لذلك يقول لهم ربي سبحانه، يقول لهم ما تحركوش خلاخلكم، لان كي تحركي الخلخال نتاعك انت مطلوب منك الستر، ومطلوب منك الهدوء، ومطلوب منك يعني تروحي محفوظة مستورة حتى واحد ما يشوفك. كي تحركي الخلخال تاعك الراجل هذا يحرك عينيه، مولات الخلخال اللي كانت تشرنا الخلخال وين راحت وعلاه شرناته؟ وابليس يبدا يخدم له، وبعدين يسوق ويقول له تبع طريقها تعرف وين راحت، فهمنا كيف؟ اذا الشريعة الاسلامية واش تقول؟ تقول يا اخواني الكرام اسمعوا باش تسمعوا نساكم، واسمعنا ايتها المؤمنات اللواتي تبادرن الى الصلوات حتى لا يذهب اجر صلواتكن هباء منثورا. واش يقول الشرع؟ يقول أيما حاجة تدعو من المرأة إلى التفات الرجال فحرام عليها أن تفعلها. يقول كل حاجة تديرها المرأة باش تحرك الرجال حرام عليها تديرها. وانا نقول لكم وانتم جاوبوا، هذا الصباط تاع ال talon هذا كاين واحد الحديث ما جبتوش انا ونجيبو لكم ان شاء الله، باللي شكون اللي داروه؟ داروه بني اسرائيل هما الاولين، باش ما يقولكش هذا داروه البارح، راه قديم قبل في عهد سيدنا موسى داروه النساء تاع بني اسرائيل باش يغروا الرجال، تبان باللي طويلة وفي الاخر تبان قصيرة، فهمنا كيف؟ اذا كل حاجة تديرها المراة باش تحرك قلب الراجل ولا باش تدعوه الى الالتفات حرام عليها تديرها. وانا نقول لكم وانتم جاوبوا، هذا الصباط اللي يسموها ال talon كي تعود المراة جاية بالاخص اذا كانت طريقه صحيحه، فهمنا كيف؟ نتاع قدرون ولا ciment، من بعيد من حوالي كيلو ولا 500 متر، باش ما تقولوش الشيخ يكذب، حوالي 500 متر، تسمعها جاية ولا ما تسمعهاش؟ ما بغيتوا ما تسمعوش ما تسمعوهاش. المهم تنسمع وجاية كي العسكر تاع الالمان، واللي كبار ما عارفين العسكر الالمان كيفاش كانوا يديروا، كي يخبط رجله من طريق بالك ينسمع، فهمنا كيف؟ جاية طق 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 كي العودة تاع ال course بكري ديك اللي قافزه، فهمنا كيف؟ هذه المراة هذه وتخليك انت تكون داخل الدار تحل الطاقة تقول شكون راهي جاية، فهمنا كيف؟ فلانه هي اللي راهي جاية، هي اللي عندها مش هي معلومة، شرات صباط من الطاليان وجابته، فهمنا كيف؟ اذا كل شيء يدعو من المرأة إلى التفات قلوب الرجال أو أعينهن فحرام عليهن أن يفعلنها. كل حاجة تخلي النساء، تخلي قلوب الرجال ولا عيون الرجال يدوروا حرام عليها تديرها. علاش الرسول صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث الصحيح، اسمعوا، يقول أيما امرأة تعطرت ليجد الناس من ريحها فهي زانية. والله غير الحديث صحيح. يقول هذا الحديث رانا مسهلينه باش تشوفوا هل راكم تدوا النساء ويدير لها الريحة نتاع اسبانيول والخارج ويخرجها في وسط طريق البينب تفتن الرجال والعياذ بالله. يقول المراة اللي دير الريحة باش يشموها الرجال راهي زانية، ازنات. لماذا؟ لأنها دعت إلى الزنا فهي بمثابة الزانية. لذلك الإمام أبو هريرة رضي الله تعالى عنه، والحديث صحيح كذلك، مرت عليه امرأة متعطرة، مرت عليه امرأة متعطرة دايرة الريحة. هذا الصحابي الجليل واش قال لها؟ قال لها يا أمة الله ارجعي إلى بيتك واغتسلي، روحي لبيتك وغسلي. قال لها، قالت له علاه؟ قال لها لأنني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من امرأة تعطرت في بيتها وخرجت لكي يجد الرجال من عطرها فهي زانية. قال لها راكي زنيتي، روحي تغسلي، روحي نحي الجنابة على روحك. وراحت المرأة تجري لدارها تغسل. هذه علاه يا إخواني الكرام، كما قلت لكم كل حاجة تخلي المرأة تديرها المرأة باش تحرك قلوب الرجال حرام عليها. هاو ربي في القرآن قال، ماشي أنا قلت، ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. ربي سبحانه نبه وعلم المؤمنات، قال لهم ما تضربوش برجليكم باش تحركوا الخلخال هذاك، باش يبدا ينوقص هذاك الخلخال، باش قلوب الرجال تتحرك ويبداو يخزروا. الان الخلخال ولاو يستحوا ما يلبسوش، ولات عندهم المسايس، ولاو عندهم الصباطان وراهم يقربعوه، والرجال راهم يتفرجوا. صح ولا ماشي صح؟ راهم عندهم العطور المختلفه اللي يجيبوها من الخارج، اللي تجلس 3 ايام ما تروحش، راهم يديروها ويخرجوا باش يحركوا قلوب الضعفاء. لذلك يا اخواني الكرام ننبه انفسنا، لان كل واحد منا من ورائه امراه، فهمنا كيف؟ والمؤمنات كذلك راهم يصلين معنا لكي ينتبهنا، فلا يجعلنا عطورا فلا يجعلنا عطورا لكي يلفت بها انظار الرجال، ولا يجعلنا خلاخيل، ولا يجعلنا يعني أحذية لها كعاب يخبطنا بها الأرض حتى يلفتنا الرجال إليهن. هذه كلها من المصائب، فهمنا كيف؟ هذه كلها من المصائب التي دخلت علينا يا إخواني الكرام. والرسول صلى الله عليه وسلم كان ينبه النساء المؤمنات، واش كان يقول لهم يا إخواني الكرام؟ كانوا النساء بكري فيهم بركة وفيهم خير في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم، كانوا رجالهم قبل العشاء رجالهم راهم في الصلاة وهما في بيوتهم يديروا البخور للبيوت، فهمنا كيف؟ كان واحد البخور مهم موجود في عمان، هذا البخور هذا يديروه يعني حطيبه صغيره يديروها في الكانون، ترد الدار هذه كلها تردها يعني مليانه بالطيب المخير ما يجوش انسان يصوره، بحيث حتى الان يباع بالجرام، كاين اللي يساوي حتى 3000 5000 غير للجرام الواحد، تحطوا 3 ايام 4 والدار تريح يعني بالطيب. كانوا النساء تاع الصحابه يديروا لرجالهم كي يجوا من الجماعه يديروا لهم البخور في الدار، فهمنا كيف؟ باش يشموا الريحه الطيبه. هذوما الصحابيات المؤمنات، ماشي كما قلت لكم من بكري وما نقول لكم، المراه في دارها كل يوم جالسه مسخه، كي تسمع ريحه العرس تلقاها تنوض تحمر وتبيض وتصفر وتدير كل الالوان تاع الخارج والداخل كلها تديرها، بينما كي تكون بدون عرس راهي جالسه ما عندها حتى علاقه. بينما في الشرع قال لها راجلك هو اللي تسقمي له، ماشي العرس وبرا، فهمنا كيف؟ ولكن حنا العكس، راهم يزوقوا برا والداخل راهي كل يوم دايره كذاك اللي يبيع الفحم، فهمنا كيف؟ وهكذا والعياذ بالله. بينما الصحابيات كانوا رجالهم كي يكونوا في العشاء يبخروا لهم الديار. قال الرسول صلى الله عليه وسلم أيما امرأة شهدت بخورا فلا تأتي إلى مساجدنا. قال للنساء بالك وتروحوا ديروا البخور، كي يكملوا البخور هذوك تسمعوا الأذان تجوا تصلوا، ما تجوش. سمعتوا ولا ما سمعتوش؟ يسمعوا النساء تاوعنا. قال لهم انتم كي ديروا البخور في دياركم، البخور هذوك يلصق في الحوايج وتسمعوا الأذان ما تجوش تصلوا، صلوا في الدار. علاه؟ لأن كي تجي تصلي هاو الريحة تاع البخور يلصق فيها، تمشي على الأزقة يشموا الناس ريحتها. إذا الأمر هذا، والرسول صلى الله عليه وسلم يريد من المجتمع الإسلامي أن يكون مجتمعا نظيفا تقيا نقيا، لا تدعو المرأة فيه والعياذ بالله إلى الصفور وإلى التبرج وإلى الزنا وغيره، لأن الزنا مقدمات الزنا مثل الزنا. فهمنا كيف؟ المقدمات نتاع الزنا هذه ريحة وهذه كذا حتى تطيح والعياذ بالله فيما لا يحمد عقباه. لذلك ننتبه يا إخواني الكرام، النساء نتاعنا كل حاجة فيهم يدعو إلى التفات الرجال إليهم أحرام عليهم يديروهم، فهمنا كيف؟ لذلك فما علينا إلا أن ننتبه. بارك الله فيكم، نفعنا الله وإياكم بما نقول ونسمع. يقول هذا السؤال، تقول هذه المرأة، تقول في سؤالها هي أقسمت، فهمنا، جاء خطيب إلى ابنتها وأقسمت على أن الخطيب هذا ما يديش بنتها ما دام تحية ما يديهاش، فهمنا. بعدين في يوم ما ندمت وجاء الخطيب مرة ثانية وأطرق بابهم، رضيت، قالت زوجته بالبنت، الله يبارك كما يقولوا، والله يربح والله يجعلها إن شاء الله مباركة عليه إن شاء الله. قالت ولكن ما هو الحكم الشرعي؟ الحكم الشرعي سهل يا إخواني الكرام، وهو أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الصحيح: من حلف على يمين ثم وجد غيرها خير منها فليأتي الذي هو خير وليكفر عن يمينه. الحمد لله الدين تاعنا يسر. أحلفت باللي ما تشريش هذيك الحاجة ولا ما تجيبش هذيك الحاجة، وفي الآخر طلعت حسابك لقيت الحاجة هذيك مليحة فيها خير ليك ولولادك ولدارك، واش دير؟ نقول لك لا، واحد يقول لك لا راك حلفت ما تجيبهاش مهما كانت، لا، نقول له دير اللي فيها خير، مادام فيها خير ديرها وكفر على اليمين تاعك، فهمنا؟ وتكفير اليمين الحمد لله فيه ساعة، فيه عمر ثلاث حاجات، إما أن يطعم 10 مساكين من أوسط ما يطعم أهله، إنسان موسع لاباس عليه، يعني موسع له في الرزق، يدير جفنة بالطعام نتاعها وباللحم نتاعها ويجمع 10 من المساكين يشبعهم فينصرفون إلى بيوتهم، هذه كفارة اليمين. أو يكسيهم، فهمنا كيف؟ واحد ثاني عنده فلوس احسن منه قال لك انايا عندي فلوس اكثر من الماكله، نكسيهم، يكسيهم، يشري لهم عبايه للواحد ولا يشري لهم سروال وقمجه ولا يشري لهم حاجه، فهمنا كيف؟ يكسيهم، فهمنا كيف؟ واللي ما عندوش كامل يصوم 3 ايام. هذه هي كفاره اليمين، إما الإطعام وإما اللباس وإما أن يصوم 3 أيام، يعني كفارة لليمين، ويأتي الذي هو خير. هذه هي الإنسان الذي حلف على يمين ثم وجد غيرها خير منها فليأتي الذي هو خير وليكفر عن يمينه بالتكفيرات الثلاثة الموجودة، إما الإطعام وإما اللباس وإما الصيام الذي لم يتوفر عنده شيء يصوم. وقت لا تأذن. يقول لك ما حكم فتاة ترتدي الحجاب عند خروجها من المنزل ولكن أمام ابن الخال وابن العم أو إحدى الأقارب لا ترتدي؟ يعني هذا الطفلة تتحجب برا في تخرج تلبس حجابها، ولكن لما تكون في بيتها مع جماعتها اللي هو ولد عمها ولد خالها ولد كذا، هؤلاء لا تحتجب منهم، يعني ما تلبس الحجاب بتاعها، هذا لا يجوز يا أخي العزيز. فابن الخال وابن العم مثله مثل سائر الأجانب الذين في الطريق، فعليها أن تحتجب وأن ترتدي حجابها منهم. يقول لك ما حكم المرأة المتزوجة أو غير متزوجة تقوم بالرقص في عرس الأقارب؟ امرأة متزوجة ولا غير متزوجة قال لك تروح للعرس عند جماعتهم وترقص. هل احنا عندنا الرقص في الإسلام؟ ما عندنا شيء اخواني الكرام. الرقص هذا دخيل علينا من الكفرة، دخل علينا من الغرب من الأوروبيين، يملؤون رؤوسهم خمرا ثم يبدأون يتراقصون. أما نحن ما عندنا في الإسلام في العرس إلا الدف، ويعني بنات صغيرات 14 سنة 12 سنة، فهمنا كيف، 10 سنوات، جاريات صغيرات يضربن في الدف ويغنين غناء بلا طرب وبلا موسيقى وبلا غن وبلا شهوة، وهكذا. هذا هو جائز في الشريعة الإسلامية، لأن ثبت الرسول صلى الله عليه وسلم لما حضروا عرسا للأنصار وجاءت أمنا عائشة رضي الله تعالى عنها فقال لها هل أرسلتم مع العروس من يغني لها؟ فإن الأنصار يحبون له، يعني حبوا كلام الدين. فقالوا لا يا رسول الله ما أرسلنا. قال هلا أرسلتم بنتا أو جارية تقول أتيناكم أتيناكم فحيونا نحييكم، والله لولا الحبة السمراء ما حللنا بواديكم، وهكذا. حتى الرسول صلى الله عليه وسلم يعني يعطيهم الناس حتى بما يشتوا، جيناكم جيناكم وفرحوا بنا نفرحوا بكم، لكن هذا ما يعني. حتى الرسول صلى الله عليه وسلم عطاهم كيفاش يخلقوا وكيفاش يقولوا ويضربوا بالدف هذاك ويمشوا ويكملوا العرس تاعهم ويجوا جايين، وربي سبحانه يبارك لهم في هذا العرس اللي كان مبني من الاول الى الاخر على السنه. اما الرقص اما حاجه ما عندناش يا اخواني الكرام، فالرقص دخيل على الامه الاسلاميه من طرف الكفره، من طرف النصارى والعياذ بالله. والحمام تكلمنا قلنا للنساء لا يجوز، لأنه ورد في الحديث الصحيح أنه من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يدخل حليلته الحمام. اللي كان يآمن بربي ويآمن يوم القيامة باللي يوقف أمام ربي ما يتقدم في الحمام. فهمنا كيف؟ والرسول صلى الله عليه وسلم قال من كانت تؤمن بالله واليوم الآخر فلا تنزع ثيابها في غير بيت زوجها. والمرأة المؤمنة اللي تخاف ربي ويحاسبها يوم القيامة ربي ما تنحيش حوايجها غير في دار زوجها. فهمنا كيف؟ وفي حديث آخر ثالث أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال أيما امرأة نزعت ثيابها في غير بيت زوجها إلا هتكت الستر بينها وبين ربها. الله تبارك وتعالى جعل بين الإماء بين إمائه يعني بين النساء وبينه حجاب وسترة، يعني دار لهم سترة ودار لهم يعني قيمة راح ساترهم. المرأة اللي تنحي حوايجها في الخلاء ولا في الحمام ولا في أي مكان، قال الرسول صلى الله عليه وسلم قال نحات الستر هذاك اللي داروا لها ربي نحاتو قطعاتو ولاحتو. كما رانا نشوفوهم لما نحوا الستر خرجوا كسروا الحمامات وطرقوا الحمامات وخرجوا النساء على يفطروا، الستر اللي كان بينهم وبين ربي قطعوه وراحوا الحمام، ربي خلاهم في الشوارع خرجوا وشافوهم كل الناس والعياذ بالله. يقول لك ولا الراجل الحمام للراجل حلال ولا حرام؟ الحمام بالنسبة للرجل إذا كان يدخل بإزار فلا بأس، وإذا علم أن هناك ناس يعني لا يتزرون فليس عليه أن يدخل. إذا كان يدخل بالإزار تاعو، الإزار يا إخواني الكرام انتبهوا هو الذي يستر العورة تاع الإنسان من السرة إلى الركبة، هذا هو الإزار يدخل به. وإذا عرف فيه الناس اللي داخل مستورين كما هو يدخل ويتحمم ولا شيء عليه، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الصحيح لا يدخل أحدكم الحمام إلا بالإزار. من كيف؟ ما يدخلش الإنسان الحمام إلا بالإزار، ما يجيش كما الجاهلية اللي كانوا يدخلوا عراة هكذا أحدهم ينظر إلى الثاني. وإذا عرف أن الناس اللي راهم داخل يعني متأدبين وشرعيين ولابسين الإزار، وإذا وجدهم عراية ولا نقول له لا يا أخي أنت بغيت تستأذن، ولكن هؤلاء الناس ما زالوا في الجاهلية، روح على روحك في بيتك والسلام. فهمنا كيف؟ إذا عرف أن الحمام كل الناس لابسين الإزارات كما هو فليس عليه أن يدخل. فهمنا كيف؟ بالإزار تاعو. وإذا عرف أن فيه ناس مفرطون ما همش عارفين الشرع ضايعين الداخل جالسين عراة يطوفوا ويدوروا داخل الحمام، هذا نقول له يا أخي حتى تغض بصرك مليح وتبعد عن الفتن وتبعد عن الشبه، ما تدخلش وما تروحش عندهم إلا إذا عرفت في حمام الناس كلهم لابسين إزارات، الناس كلهم متأدبين محتشمين بهذا الإسلام، ما فيها بال أن تدخل الحمام بالإزار. الله. يقول لك أخت تسأل ما حكم المرأة التي تعطل بالحبوب حتى تدرك شهر رمضان وتصوم مع المسلمين؟ امرأة عطلت العادة تاعها بالحبوب هذه لمنع الحمل حتى تصوم مع الناس، لما تصوم مع الناس وتكمل رمضان جهة عادتها، هذه فلا بأس عليها. وقد أفتى بهذا هيئة كبار العلماء بمكة وعلى رأسهم الشيخ بن باز رحمه يعني الله تبارك وتعالى يطيل عمره، وكنا حاضرون معه لما أفتى هذه الفتوى أنها يجوز للمرأة أن تشرب الحبوب لكي تعطل هذه العادة حتى تصوم مع المسلمين، حتى تصوم مع المسلمين ما فيها باس تعطل هذه العادة حتى تكون يعني مستانسة مع الناس وتصوم رمضان كما الناس. حتى بعدين لأن بعض الناس بعض النساء لا ما صامتش مع المسلمين ومع الناس، وبعدين تبدا تكلي في رمضان هذا قد اليوم غدوة غير غدوة اليوم غدوة حتى يدركها العام الآخر وهي ما صامت. لذلك ما فيها باس تعطل العادة هذه وتصوم مع الناس حتى الله تبارك وتعالى تكون لها يعني داخلة في مجموع المسلمين إن شاء الله. فتقول هذه المؤمنة: أنا امرأة مؤمنة بالله ربنا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، جزاه الله خير. أخذت موعدا عن طبيب مختص في أمراض النساء، دام هذا الموعد 3 أشهر، وجاء دوري في شهر رمضان المعظم، فذهبت إلى الطبيب المذكور أعلاه وفحصني فحصا دقيقا في رحمي. تقول هذه المرأة المؤمنة: أنا نامن بربي، جزاها الله خير على إيمانها، والله تبارك وتعالى يقوي إيمانها وإيمان كل المؤمنات إن شاء الله. تقول أخذت موعد عن طبيب مختص في أمراض النساء، بعد 6 أشهر جاء الموعد، جاء في رمضان، فذهبت إلى الطبيب وفحصها في رحمها في المكان الذي لا يجوز إلى مضاربة. تقول لك هل رمضان تاعي هذا صحيح ولا ما هوش صحيح؟ تقول هل اليوم هذا مقبول شرعا أم علي القضاء والكفارة معا؟ وكان باستطاعتي أن لا أذهب في هذا اليوم، ولكن خوفا من طول الموعد. قالت لك أنا كنت ناوي ما نروح، ولكن الموعد يزيد يطول. هي يا إخواني الكرام القاعدة الشرعية التي ننطلق منها على أنه للضرورة أحكام، وعلى أنه الأصل على أنه لا يكشف على امرأة إلا امرأة. سمعوا مليح، الطبيبة اللي تكشف على المرأة لازم تكون امرأة، لا يكشف على امرأة إلا امرأة، ولا يكشف على رجل إلا رجل. فهمنا هذه القاعدة الشرعية، يعني امرأة ما تشوفها غير امرأة، هي اللي تكشف عليها وتقلبها، والراجل ما يكشف عليه إلا راجل. هذه القاعدة الشرعية. ولكن تعبنا وما لقيناش، وين ضربنا ما لقينا حتى امرأة تعرف تعالج، والمرأة هذه مضرورة في مكان حساس. نقول لها في هذه القضية عندنا باب واحد آخر في الشريعة الإسلامية يسموه الضرورة، للضرورة أحكام والضرورة تقدر بقدرها. إذا نمسكوا هذه المرأة هذه وندوها للطبيب ونقول معها المحرم تاعها، فهمنا؟ للضرورة. وكذلك الرجل يجوز له أن يعالج عند امرأة إذا لم يكن هناك طبيب بريء يعرف المرض تاعو، كاين غير امرأة هي اللي تعرف المرض هذا، يجوز له أن يعالج عن امرأة، ولكن متى؟ للضرورة. أما في الفسحة فلا يجوز لامرأة أن تعالج إلا عند امرأة، ولا يجوز للرجل أن يعالج إلا عند رجل. ولكن في الضرورة لما ما كانش وحوصنا وما لقيناش، يدي الراجل المرأة تاعو ويروح معاها للطبيب. لكن المرأة اللي تقول روح ما ادري بك راحت وحدها ولا مع زوجها ولا مش عارفين، وتقول لك ما يعني قلبها في الرحم تاعها، ما دام قلبها في الرحم تاعها في رمضان فليس لها علاقة لا بالقضاء ولا بالكفارة، وصيامها إن شاء الله صيام صحيحة. وبالأخص إذا كانت مضطرة بحثا باش تلقى الإنسان يعالج وما لقاش وراحت لهذا الرجل إن شاء الله فلا شيء عليها، بالأخص إذا راحت مع المحرم تاعها أخوها ولا باباها ولا عمها ولا خالها ولا ولد أخوها ولا بنت أختها، ما عليش إن شاء الله ولا شيء عليها بإذن الله، وصيامها إن شاء الله صحيح. يقول لك الأخ هذا: لامرأة تنزف شعر جبهتها دعوتها بالتي يحسنها رفضت واستمرت في معصيتها. يا أخي العزيز، ما تسميها معصية، فهمنا واش دير المرأة هذه، لأن مو كل حاجة نسموها احنا ثاني معصية. إذا كانت تنحي مثلا الشعر تاع مثلا جبهتها ولا تاع خدودها، إن شاء الله فليس عليها بأس في هذا، لأن أمنا عائشة رضي الله تعالى عنها سئلت عن هذا، قالت لها جاءتها امرأة وقالت لها إني مثلا أتزين لزوجي بنفس شعر الجبهة وبنفس شعر الخدين، قالت لها تزيني لزوجك كما شئتي، زوجك تزيني له كما بغيتي. ولكن اللي وارد فيها النهي الصريح اللي هي نتف الحواجب، نتفها جميعا وجعل بدلها مثلا صبغة هذه مثلا بالكريه ولا شيء، او ترقيقها، هذه وارد فيها نهي صريح من الرسول صلى الله عليه وسلم: لعن الله النامصات والمتنمصات. فهمنا كيف؟ لعن الله النامصات والمتنمصات، والنامصات في اللغة وفي جميع الشرع على انها تنطلق على ترقيق الحواجب او نتفها جميعا. تنحي الحواجب كلها وتدير لهم تسطرها او ترققهم وتخلي غير شعيرات، هذه الملعونة واللي دارت لها ملعونة كما هي. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال لعن الله النامصات والمتربصات والمتفرجات للحسن والواشمات والمستوشمات والواصلات والمستوصلات، وفي آخر الحديث قال المغيرات خلق الله. علاش ملعونين هذا الناس؟ المرأة اللي دير لها شعر، تطول لها شعرها، وهذيك تجيب لها شعر وتكبر لها شعر في شعر، هي تكون فرطاسة ولا شعرها ما باش يتلفوا لها هذا الزوج ويتبعوا لهذيك المرأة في الآخر تظهر بلي شعرها ماشي مليح، فهمنا كيف؟ والأخرى توشم، والأخرى تحكم سنانها في شرع، وهكذا. هذا كامل لعنهم الرسول صلى الله عليه وسلم. وفي آخر الحديث علة الحديث موجودة، وهي المغيرات خلق الله، لأنهم علاش هذا الشيء، علاش لعنهم الشرع ولعنهم ربي؟ لأنهم غيروا خلق ربي، فهمنا؟ لأن ربي خلق هكذا قالوا لا ماشي هكذا، كان نحيهم، بينما ربي سبحانه وتعالى تقرأ القرآن صوركم فأحسن صوركم. قال ربي أنا راني حسنت الصورة تاعكم، خدمتكم مليح، كيفاش انتم تروحوا تخسروا الخلقة تاعي؟ وبعدين من فعل الشيطان لما الله تبارك وتعالى طرده من الجنة قال ولا أمرنه فلا يغيرن خلق الله، والله غير نامرهم يقولوا غيروا لك خلقك، انت خدمتهم وانا نولي لهم ويخسروا لك خلقك. ان كيف ورانا وراء وفي نفس الوقت راه الشيطان يخدم ورانا نغير في خلق الله بخدمة ابليس وبتزيين ابليس والعياذ بالله نمنمة ابليس. رانا نخدمو كما قال، لانه حلف قال له غير ما امر عبادك كلهم يغيروا لك خلقك باش يروحوا جهنم باش يتعاشروا ابليس. اذا يا اخواني الكرام، اذا كان شعر الجبهه او شعر الخدين فلا باس عليها ان تنتفى منهما، ولكن اذا كان شعر الحاجبين فلا يجوز يا اخواني الكرام، وهذا هو الراجح. كذلك تقول: ما حكم المرأة التي تنزع الشعر من الساقين وفي الذراعين؟ ما فيها بأس هذه، وإنما الوارد اللي نهى عنه الرسول صلى الله عليه وسلم كما قلت لكم في النساء الملعونات التي لعنهن الرسول صلى الله عليه وسلم وقال لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها، النامصات والمتنمصات وقيس، يعني اللي يرققوا الحاجب تاعهم ولا ينحوه، هذه هي اللي واردة. أما امرأة عندها شعر في وجهها بزاف ونحات منه ولا في يديها ولا في رجليها، هذه إن شاء الله ما تدخل في الحكم الشرعي إن شاء الله. وإنما وبعض العلماء قالوا تدخل، ولكن الراجح ما تدخلش. الذي يدخل في النماص هو ترقيق الحاجبين او نتف الحاجبين كلها وتصنعهم بالقلم الرصاص ولا قلم راه معروف عند النساء يعرفوه يواسوا به، هذه حرام. الرسول صلى الله عليه وسلم لعن النساء اللي يفعلوا الفعل هذه وقال لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها. المرأة اللي ترقق حواجبها تنحيهم ولا تنحيهم كامل وتدير قلم، هذه ملعونة وما تدخلش للجنة وما تشمش ريحتها. فمن كيف تكون بعيدة بزاف على الجنة. واحد يقول علاش الشيخ؟ لأن الرسول صلى الله عليه وسلم هو اللي قال المغيرات خلق الله. لماذا؟ لأنهم راهم يغيروا خلقة ربي. ربي خلقها عندها حواجبها ملاح، تقول له ما نحتاج حواجبك يا ربي، ندير حواجب من عندي ولا نجيبهم من الخارج. فهمنا كيف؟ وهكذا والعياذ بالله، هذه ما ينبغي. بينما نحات من رجليها ولا من يديها إن شاء الله ما فيها بس المسألة هذه إن شاء الله. فهمنا؟ والله تبارك وتعالى أعلم. اللهم تبارك وتعالى وفقنا لما تحبه وترضاه، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا.